متابعينا الأساطير قناة ميدو، لا تنسوا لايك وشير وسبسكرايب. اليوم راح نفرجيكم شي كتير بيزعل. حمودة فرجيهم كمكومي. انتوا اكيد يعني اكيد اذا شفتوا له هذا راح تقولوا معاكم عصافير لا زعلانين. فرجيهم ليه ذبحنا كمان الاثنين، كان عندنا 3، ذبحنا 2 وضاع لنا هذا، وبابا اللي قتلهم من وقتها نحن زعلانين منه. بس هذا طلع ما أبرأ كيمو. هذا رفقاته وشكله انبسط لأني ماتوا، لأني بيضلوا بيضربوه، كسروا له رجله، كسروا له راسه، وكتير بيسووا له شغلات بشعة. سلام على المتابعين حمودي. هاي جايز، يلا. جايزاتي هذا مدربه أنا وهو طبعا، بس ترى هذا مكانه المفضل، الشباك ليكو عشق هذا المكان. يلا يا متابعينا باي، بنلاقيكم بالفيديو الجاي، رح نخليكم يطير.